ليكم مين فيهم؟ في ماما وزوزي وامه لحسين سوسو وحسين ولانا وماهر خيي و uncle واحمد خيو لحسين ونص نوزة. so نحن 10 اشخاص ناقص بابا بس من العائلتين، بابا لانه هلا مسافر. وصلنا على ال getaway اللي قلت لكم عنه، رح نكون موجودين هون تقريبا كل نهار، عم نعمل celebration والطاووق والثوم وخبريات لحتى شو ناكل ونعرف الجندر تبع ال baby. الولد انبار بيطلع تلتينه للخال، هيدا الولد. والبنات من صدور العمات، بدها البنات تطلع من صدور العمات. جبت معي اغراض ال gender reveal. هلا اول ما نعمل check in بفرجيكم اغراض ال gender reveal. في عندي التزيين لل backsplash والبالونات والسبراي، حنعمل مثل سبراي واغراض اكسسوارز. هيك ال shoes. شو دقيقة برا. لك ماما شو جابت اشياء نورا. wow، هدول اذا كان ال baby صبي نحتفظ فيهم، اذا كان ال baby بنت بنكسرهم. بنكسر. اذا وقعنا مصيبة. ماهر كيف القعدة معك؟ والله ولا أحلى. ما بدها الا نوم والله. انا matchy matchy انا وما. تعال سطحي حالك. في افهم مين بيجي على gender reveal وبيلبس yellow؟ yellow يعني لا ازرق ولا زهر. ينزعوا ال baby. عمو موتول كمان. اثنين مسطول يعني، اثنين مسطول. بابا موتول كبير. ماهر بهالقعدة بكفي، بكفي بكل قعدة تكون زفي. وإن كانك عسل يا سمسمي مع أبو نصرة ما عاد تتوفي. جيبها إذا فيك تجيبها. ترتتنا في جيبها نهائيا هاي. فيا سوسو من النوم، ابن عمي فيا سوسو من النوم. هول الأغراض اللي جبناهم، هيدا ال box اللي فيه BABY، فيك تفتحيه baby؟ ايه. وهيدول ال balloons أنا هلا لا فتحتهم. هيدا شرشف للطاولة مع set الكبايات والمعالق والشوك والسكاكين وال straws. حلو؟ وهيدا هيدا هيدا ال backsplash، وهيدا backsplash كمان. كمل. ايه شوفي هون تحت كان في اللون، عم شلتها اخر لحظة تذكرت. برافو تذكرت. هيدا ال box بينعمل. ايه انت شاطرة بال boxes، اعملي. انا يمكن. ايوه عمو، ايوه بيضت لي وجهي. والله هذا شغل مو زين، مو زين. Hi baby. شو نعمل هلا؟ هيدا يمكن كتير too big، بركي بنشيل هيدا في AC هيك تيقدر يسكر. لازم انفخ بالون؟ ايه لازم. انا بدي انفخ زهر زيادة هلا؟ pink. ايه فيك، بس هلا ضلوا انفخوا enough لحتى نعبي هون، نرجع بننفخ size كبير، okay؟ شوي شو لك؟ يعني ايه هالقد تقريبا maximum. بدك اياه صغير ولا كبير؟ عمتو عم تنفخ pink لانه بدها pink. هلا انت عمتو؟ هذا شو يا زينة، كبير ولا صغير؟ يا عيني. لا شو لازم بلش اعمل، كبير ولا صغير؟ اعملي كبير خلص، هيدا صغير. بس ما عادش بدنا. كأنك عم تحكي علكة bubble. تخلق. هاي زوزو. هربوا من النفخ. هيدا الذهبية زوزو. ماهر واحمد هربوا من النفخ. منيح تمام. شو هيدا الشي؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ Very nice. Very nice. Very nice. طب يلا عجلوا يجوا ينفخون. أوه، ما توقعتهم يطلعوا هيك. ايه كثير حلو صراحة. عمري افتح لهم هيدي لتشوف لهم قد ايه طولها، هاي ال backsplash. على حسب هاي بتقرروا. تحت شوي. هي وين ال box الاخير صار تحت؟ طبعا شو. Okay. ايه ما بيأثر، ما بيأثر. ماهر عم بيقول هون. على الاساس نفرش البردية الذهبية. هلا بس ما كيف بدنا نعلق هون؟ ما بنقدر نعلق لا لا شيء. هونيك احلى. Baby boy, baby girl. اوه baby. انا رفع بسأله. هلا بهيدا ال box، okay كلكم كلكم ركزوا معي، بهيدا ال box في عنا مثل سنسال، اسواره وهيك خبريات. so انتم شو بتقولوا مثلا الجندر تبع ال baby، صبي او بنت؟ بنعطيكم. طب make sure I look good. وينك؟ هون انت ما شفتنا. بتقولي صبي او بنت؟ صبي، بتقول صبي. حط ال bracelet بايدك. هيدا ال bracelet. اعطينا كمان باقي الاكسسوارز. نوسام. ايه لحتى ما تتاخر. عندك تين مثلنا وسلسله. وسلسله. hello، اكيد صبي باذن الله. اكيد يعني انت بدك صبي قصدك باذن الله؟ ايه باذن الله. ولا انت مأكد؟ لا ما مأكد هذا الموضوع نهائيا. ماهر شو بتقول، صبي او بنت؟ السلام عليكم. صبي. السلام عليكم. يسلم عليك خيك كثير السلام. وان شاء الله يطلع مثل خاله ماهر. محترم، مهذب، اخلاق. لا اخلاق ما ضروري. شو قصدك؟ اول بالصف. ما يطلع مثل خاله الثاني بس. اخلاق مصاري. ان شاء الله يطلع مثل خاله الثاني. علم، ثقافة، كل شيء. ماهر هيدي على your top. انت قلت صبي؟ بس ليه؟ انا الوحيد بعرف صبي. احمد. احمد شو توقعك مش شو بدك؟ وإيش تقول هون يا اخي؟ وإيش تقول؟ ان شاء الله صبي اكيد كرمال يطلع مثل عمه مش مثل خاله. غلط، ديروا بالكم عليها. يا سوسو ليه انبسطتي انت؟ ليش انبسطتي؟ انا ما انبسطت. والله شكلك انبسطتي. ما انبسطت والله. في شيء personal مع ماهر؟ لا حبيبي. في 3 ساعات بس اللي طرناهم فوق تحت الطاولة. شو عم تقول؟ بدي اجيب له بنت واعطيها واعمله صهري لماهر. يا حبيبة قلبي. توقعاتي بنت. يا ويلي شو رح تزعل منكم هال girl كلكم. لا يا باط. هي I actually ندمت لانا. تعطيكي صبي. انا موقع، بدي الاثنين. يا برني. ياي nice، مثل 50 سنت طالعه ماما. ايه زوزي انت صبي او بنت؟ انا بتوقع هي بنت، بس شو بدها؟ بنت. يلا سوسو، boy or girl؟ Girl. واذا ما كان girl عندي مين يجيب لي ال girl. موجود. يعني انت شو توقعك؟ Girl. Girl all the way, all the time. بعد في هيدا ناصر. Team girl، team حكيم. ليكي بس. Welcome back to a new video. حلوين هيك، خلينا هيك شغلات. حلوين طالعين خرج ال gender reveal. لا والله حلوين. او زبطيهم. انا واحد. فرديهم احلى احلى. Okay هلا عم نشيل ال safety pin، بس فيك تضل هلا كلكم صار فيكم تطلعوا. فيك تقرب نكزه بعد لقدام، إيه بس محلك ثابت. نورا نكزه هيك، ايه بس خليك. يلا. قبل ما ترشي طلع بالكاميرا، الكاميرا. انا عايشة علشانك وانت بتتنفس عشاني. دلوقتي بدعي ربي اقول خلينا سوا على طول. اليوم وبكرة احلى لو إنا مع بعض. ما بتوفي بحقك كلمة شكرا، معاك تسهل الساعة. يلا كمل. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. طول ما احنا سوا الفرحة تملى القلب، بالحب ارتوى ورد إلنا بالدرب، واللي بكرة نستنى عيون مشتاقة تلقى. طول ما جوانا حب في حضن يضمنا. شو تعليقك ابو عبد الحسين؟ الحمد لله، اهم شيء خلقك يعني ما بدنا شيء. مبسوط انه صبي ها؟ صبي اما بنت. موقع صبي انت ها؟ ايه اكيد اكيد. انت حزرت دغري ها؟ انا يا الله شو ما نحن بنعرف اثنيناتنا. ايه عارف يا بندوق انت؟ يا الله شو فاتت عيوني. وعي بيبي. بس ما بحب يقول انه قلب بحب. كان لازم نلحق حكي نورا عن قلب الام. بدنا بنت كان. بدنا نعمل أريان. شو عمو؟ اكيد بيطلع ما بيبني. وسخونا. والله يطلع مو زين والله. بس على فكرة ما بيوسخ، انبسطت منه. شو لك شو عملتوا فينا؟ لا قصدي انشا ولا جيبوا لكن souvenir. ماهر كانه نجار ماهر. شو عم تعملي ماما؟ هدول ال souvenirات وجبتهم انا معي لاني توقعت صبي، مش توقعت صبي. حسيت احساس نورا حلو. هو رش علينا بالاخر. كاميرا سيارتي ابعت لها هي لوفاء. صار هلا فينا نجيب، عم تصور؟ Yes. صار هلا فينا نجيب الكادويات. هي عندي بس. مش على الكاميرا. هو انت لك الكاميرا. لا ما بتتنفض. لا يا حمادة. It's okay, it's okay. مرحبا. ليش عم تصورينا يا نورا؟ هذا القصير بس لو كان بده بنت. بوبو الجاي انا والله والله خلص. يي رموشك كمان. فكر غسل بالمسبح انا. شو رايك كمان؟ يا لك حسين. خليه خليه خليه. ليك شو بقول لك، ازرق على ابيض كل شيء. يا هلا يا هلا. اللي لابسه.